بيانو، بيانو يكون، بيانو يحب، بيانو يصلي، بيانو يشير إلى إصبعي ويمد خيوط الموسيقى، يحركني باتجاه مواقع فارغة تركتها النجوم، يحركني لأعوض وزنا سيخسره الغصن حين يفكر جدي بأمر الدخول إلى لعبة الملك في جنة قادمة. كان الشجر نبيا يشبهني، ساعده من برق يتمشى ويراقص آلهة بيضاء هوائية. كانت سيدة المطر ورائي عازفة للرب وحارسة للعشب على طرف الدرج، وكانت قدماها أوتارا فضية تقطعني بل تقطع ظلي، تقطعني بل تقطع زمني، تجعلني عطرا وحشيا وطليقا أتهجى إني أتسلق، أتهجى إني أتسلق سلسلة جبال سرية. عيناها قمران بلا عمل، جسدان بلا ثقل، من نور كي أكتب عنها، من نار كي أحرق روما بحثا عنها، ثم أثبتها وأقبلها أو أدخل حربا معها، كي أهبط بكلام الشعراء على السجاد وأسرقها من شجر الرمان، سأسرقها من ريشة فرجيل ومن عصر الموسيقى، من أزياء نساء الرومان وأكواب الشاي المنحوتة، من زمن فضي أسرقها وأحاصرها، ثم أنصبها سيدة تتمشى فوق سحاب القلعة في أقدم صور التكوين. رأيت القلعة في أقدم ألواح الماء، رأيت القلعة ورأيتك في ثوب أبيض، ورأيتك في جسد أبيض. وقتلت وحوشا لأليق بتاريخ أبيك الرب، وقطعت الأخشاب وأعلنت ولادة عصر العربات، وخطفتك في أجمل عربة. ذاكرتي الآن تعود قبل 3000 حياة، حين جلسنا قرب النهر وأمسكت بشعرك وخجلت ولم أخجل. هيا نامي، صدري نصف سريرك والنصف الآخر صوتي. جيتار في حقل الريح، أزرع جيتارا في حقل الريح، أنتظر الموسم وأرتب جيش الفزاعات. ينبت قمر غجري لا يملك عائلة، لا يملك تاريخا للشبه، فيبكي يتشقق حتى يصبح وجها، يكبر يتعلم من حركات صديقته الشجرة كيف تكون الأيدي، كيف نحرك أطراف الجسد ونخلق صوتا أو نخلق أغنية. يتعلم يحفظ درس الشجرة، الآن يغني في الأعلى، الآن يراكم أزمنة من وجع غريب. ماذا يشبه هذا الصوت؟ ماذا أتذكر؟ يشبه حزنا مر على جسد الموسم، يشبه والده، يشبه جيتارا في حقل الريح. المظلة، المظلة قوس هنا عند مفترق الشارعين، وجسم الغريبة سهم يسدد نحو المطر. المظلة موت ومرتفعات من الانتظار، وليل قريب ونصف قمر. المظلة جسم الذي كان في زمن فائت، وردة في يديها كبرت وصرت ظلاما يحط عليها، وصرت قويا وصرت القدر.
قصيدة. يا فتاة قفي عند قبر الزجاج واحرصي جهة الورد بضع دقائق، سوف أبدل جسمي بجسم الهواء وأقتحم المنزل المستحيل لسيدنا الوقت. لن يشعر الخادم الماء بي حين أدخل، سوف أفكر في صورة لدخولك للبحر حتى أمر إلى الأبدية. سوف أجرب قلبي وأنسى وأنسى. قفي عند قبر الزجاج، تبقت حياة قصيدة سأقطعها وأعود، سأكتبها في الظلام هناك على الطاولة. يا فتاة يا فتاة قفي عند قبر الزجاج، سأختبر الخلق معجزتي ناضجة. ضعي رأسك الياسمين على كتفي وانظري للحديقة، كم شرفة تتفرع في المشهد الآن، شرفة شرفتان ثلاث مئات من الشرفات. هيا سنختار لون الستائر ثم نرتب هذا المكان معا ونعد معا قهوة الانتظار. تطرق باب الموت أربع مرات دون توقف، تطلب رؤية طيف صديق مات وخلف معطفه فوق سرير العالم. يسمعها الحارس يرسم نافذة بيديه على الباب ويفتحها. تندلق اللوحة دمعا لا يتوقف، مطرا لا يعرف من أي جهة بدأ الرسم ولا ينتبه لوجه الرسام. وفي اللوحة مملكة لغات مبثوثة، نظرات نساء يركبن قوارب من تفاح، والمطر نبي مذعور، وثلاثة موسيقيين يريدون كتابة خاتمة لنشيد الأرض. على هذا العزف الأعمى أن يتوقف، حولنا كل غيوم الأرض إلى ألحان، حولنا أكواب القهوة وحبوب صداع الرأس إلى ألحان، حولنا بشرا نعرفهم وحكايات كنا نقرأها في غرف الكتاب إلى ألحان، حولنا أنفسنا في مختبرات النوم إلى ألحان.